السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شي 22 يوم الاخوان ما لحت حتى شي فيديو بسبب ظروف شخصيه، اسباب علمية معرفية الا بغينا نقولوا. اذا التفاعل غادي يكون طايح، اليوتيوب ما بقاش غادي يقترح الفيديوهات ديالي الناس اللي مشتركين والناس اللي هما جداد. الا ضربت 1000 مشاهده في هذا الفيديو فبمعنى راه مزيانه، ولكن نتوما الا عاونتو راه غادي يوصل اكثر ان شاء الله. عندنا واحد l'avantage الاخوان ما كاينش عند البنات. البنات عارفين باللي ان هذا راه مشكل بالنسبة لهم، وما كرهوش ان الرجال كاملين يكونوا ما عارفينش باش هما يستغلوا هذاك الجهل ديال الرجال. ولكن بفضل هذا ال red pill ولاو في واحد المشكل كبير، لان الرجال عارفين هذا المشكل هذا، وهذا l'avantage هو اللي غادي نسمعوه من عند هذه الاخت هذه. شي راه الراجل البنات راه ما كيبور، ما كيموت، ما كتفوت ليه نهاية الصلاحيه. الراجل واخا يتزوج عنده 50 عام، يعني يبقى يعطيها لاله وما يتقرقي بالسطالي ياك، ويعفو عليه الله في 50 عام ويتزوج 53 عام ويدير ولد ولا بنيه ويقبلوا عليه العيالات، خص يكون عنده عمر. اما المراه واخا تكون عندها الدار والطوموبيل وقاريه شاده الدكتوراه وخدامه موظفة في الدولة وكادر صحيح وتكون زوينة وما يقبل بها تا راجل، يوصل واحد l'âge كيوليو عندها الحظوظ اقل، قد ما كبرات قد ما كينقصوا ليها الحظوظ. فلذلك يا اختي داك النهار نصحتك قلت لك ما تفوتيش 35 عام وانت ما مزوجاش، فوزي بوليد لا بنيه. دابا تنقول لك قادي الفم ديالك، قادي المنطق ديالك، راه ما كتعرفوش تهضروا مع الرجال، راه كتزبلوها على كلمة. راه هو ما خسر والو، هو غادي يرجعوه 10 وغيتزوج بالمرا 11، ولكن نتيا راه يدخل الاول ويمشي يهرب، الثاني يهرب، غتولي عليك سمعه، راه كيجيو يخطبوا فيها وكيرجعوا في حياتهم. اذا كاين فيها شي لولا. قرايني قرايني يا اختي، انا راه كنهضر معاك لفائدتك، ما كنهضرش معاك زعما راه كنعايرك دابا، حيت هاد البنات ما كيفهمونيش. كاين اللي كيتسحب ليها انا كنسبها ولا كنحشي لها هضره، انا راه كنهضر معاك لفائدتك انت يا اختي. راه انت اللي غتبقاي بلا ولاد، انت اللي غتبقاي بايره، انت اللي غتبقاي بلا سند. اما الراجل 60 عام ويجيب لالات البنات. nice. اذا المشكل ديال السن مشكل كبير بالنسبة للبنات، لان ال red pill ما كيحددهاش 35 كما قالت ليها هي. ال red pill مختلفين، كاين اللي كيقول لك 25، كيقول لك 28، كيقول لك 30. مثلا في اوروبا كيقولوا بزاف 30، حنا في المغرب كنقولوا 28، كاينين شي قنوات اللي كيقولوا 25. اذا هنا كاين واحد الاختلاف، ولكن حنا ما وصلناش 35، بمعنى ان l'âge اللي كيقرر الراجل انه يتزوج بالمراة هي قبل ما تصادم مع الحيط، قبل 30 عام. وهذه راه واعيين بها هما، كيقول لك انا خاصني نتزوج قبل ما وصل 30 عام. ولكن في واحد المرحلة كانوا كيستغلوا الجهل ديال الرجال. الراجل كيقولوا ليه الوسائل الاعلام وهذيك البرمجة القديم، برمجة انك تتزوج ماشي مشكل، العمر غير مجرد رقم، فكيتزوج شي وحده اللي تقريبا 38 ولا عادي، رغم انهم قلال. الراجل كل بما انه قادر انه ينتج الحيوانات المنوية فهو قادر انه يتزوج. كما قالت الا رفضوه شي وحدين فراه غادي يتزوج، غادي يتزوج. قلت في واحد الفيديو الا كنتي مازال عاقلين باللي ان الوظيفة ديال البنت والدرجة العلمية ديالها والخدمة ديالها وال salaire راه ما كيزيدوش في الانجذاب ديال الراجل حتى شي حاجة. الا البنت مزيانه في العقلية ديالها كما قلت لها ما كتعرفيش حتى تهضري وباقا صغيرة وزوينه، فراه هي غادي تتزوج واخا ما تكون عمرها حتى رجليها في المدرسة. الا كانت قارية راه ما كيعنيش ان راه غادي تتزوج، وكاينين شي وحدين راه كاينين استاذات، كاينين طبيبات، كاينين شحال من وحده اللي خدامه ولكن ما لقاتش راجل. علاش؟ لان راه الخدمة ديالها ماشي هي اللي غادي تغري الراجل. من غير شي واحد فاشل اجتماعيا، فاشل ما عنده والو، كيقول اللهم انا نمشي لعند هادي ناكل ليها رزقها، ولكن راه ما غاديش تكون شي علاقة اللي هي مزيانه. بالعكس الراجل ما عندوش الحيط، يعني ما عندوش واحد السن اللي هو محدد الا وصلوا صافي راه ما بقاش غادي يتزوج، ما صافي الا وصل يعني ما قادرش يعني جسديا، ما قادرش جنسيا. اللي بغى يفهم العلاقات والعقلية ديال بزاف ديال البنات في هذا الزمان هذا يتفرج في هذا الفيديو، غيختصر ليه كلشي. How long have y'all been together? 2 years. 2 years. Do y'all trust each other 100%? Yeah. Maybe we test that theory. Yeah. Swap phones. Go through Snapchat. Who's Cody? That's me. That's Okay, me. okay. Trevor. A new streak. Yeah. He was trying to come see you. Huh? He said, "What you doing tonight?" Oh no. You trying to link with him? Oh, I see. I see. Yeah, she trying to link. You trying to link with him? She trying to link. I got you. That's why I do this, bro. Stay blessed. فهمتوا القصة؟ دابا هذا الرجل هذا عنده واحد الصديق سميتو كودي، وهادي خدام عندها ال hypergamy، حيت كتصيفط لهذاك كودي اللي هو كيبان في هاد التصويره ها هو، وهو كيصيفط ليها وجاي باش يتلاقى معاها. يعني راه هاد السيده هادي كتحاول انها ترتبط بهاد كودي اللي هو صاحب صديق ديال صاحبها، بما ان البنت ما مقتنعاش بهذا وكتحاول ترتبط بالاخر. باش تعرفوا راه ان البنات راه ما كيهضروش معاك انت بوحدك، راه كيهضروا مع 4 ولا 5، ولكن انت شنو هو ال position ديالك في هاد 5؟ واش انت هو الاول ولا الثاني ولا الثالث؟ كتشرط الشروط ديال وحده زعما بحال راه عندها 25 عام والرجاله واقفين باب الدار كيدقوا، عافاك لطيفه تزوجي بيا، عافاك غنموت لطيفه ما تزوجيش بيا، فهمتي؟ هذا هو دابا الطريقه، ماشي غير هادي. دابا شحال من واحد غيدخل يقول لك سميه كتنمري على المراه، كتعايري المراه. راه ما كنعايرهاش، راه كنفيق دوك اللي راه كيتفرجوا فيا وبحالها. راه هادشي تديروا تتسحاب راسكم راه زعما نتوما مطلوبين بزاف، وانت راه ما جيتي البرنامج ديال الزواج وكتعرضي نفسك للزواج، راه بحال كتعرضي نفسك للبيع. خصك ديري راسك، ديري في راسك هاد القضيه، راه كتعرضي راسك للزواج، يعني انت سلعه. دارت فيها والله تدارت فيها ونقات ليها ودنيها وقالت ليها الصراحه، ملي غير باش تعرفوا من الهضره ديالها ان البنات في العشرينات كما كنقولوا راه كيتشرطوا، لان كتكون عندهم كيوصلوا ال pic، ولكن راه دابا وكيسحابوا البنات واش هما الماس ولا الذهب، شي حاجه اللي هي نادره، كلشي كيتهافت عليهم وكلشي باغيهم. يعني راه وصلوا لواحد الدرجه ديال هذيك متلازمه الملكه، كيسحاب لهم واش هما ملكات، راه كلشي كيقلب عليهم. وهاد الفكره هادي راه كتبقى عندهم، لانهم كياخذوها في 18 وفي ال pic ديالهم اللي كيوصلوا هذيك 22، وكتبقى عندهم نفس الوهم وكيبقى عندهم نفس العقليه حتى ملي كيوصلوا 30 وباقا كتشرط وباقا كت عرضين نفسك حاليا كما الرجل تا هو سلعه يعرض نفسه، كيعرض نفسه للزواج. وهذه message لهادوك اللي كتلقاه انا اي 38 عاما خدام وكنقلب، تاش كتقلب؟ اريد زوجة صالحة، في زوجة صالحة، الله يهديك. ها هي قالت لك انت سلعة، اي واحد كيحط راسو راك بحال كيحط شي produit. شوفوا عافاكم هذا راه منتوج مزيان وهذا يعني خاصو يعطي، شنو نقول لكم ليها، يعطي يعني شو ما الحوايج ال positif اللي فيه باش الناس يطلبوه، فهمتي؟ باش الناس يطلبوه هاد السلعه، شنو هما الحوايج هما positif فيها، ماشي انت كتجيب ال négatif ديالك. سي كلمه كلام بارك الله فيك السيمو بز، فهمتي؟ ماشي انت جايه مازال كتنفخي، لا ما بغيتوش عنده 44 عام ما باغياش الراجل عنده الاولاد، منين غيتزوج بيك ويلقاك ناشفه ما فيك ولاد، ولا عاد جايه في السبيطارات، ولا باغا ديري اطفال الانابيب ما عندكيش واقيلا حتى فلوسهم، عاد يقول لك ولا انا خصني نتزوج، ونوض مسكين عاود يطلق. ها اللي هضرنا فيه البارح، راه الخاسر الوحيد لا في الزواج لا في الطلاق هو الراجل. قال لك نجيب السعدي برافو، راه هاد الهضره ما كنبغيش نقولها، لا كنبغيش نحرج بنادم، ما كنبغيش نجرح بنادم، ولكن والله الا لا كيقلبوا عليها العيالات، كيقلبوا على الجرح، شنو الضرب ولا الجرح، ياك كيقلبوا على الضرب ولا الجرح 100%. هي البنات ما عرفتش، ما كيتنازلوش، ما يتنازلوش، هذاك الوهم اللي عندهم وهذاك الشروط اللي عندهم ما كيتنازلوش. كاين واحد ال chapter في واحد الكتاب ديال red pill كيقول لك، هذا هو العنوان ديالو، كن انتقائيا ولا ستخسر الصفقه. وشكون اللي كيخدم بهذه؟ هما، لانه هما كيتشرطوا، لان الا ما تشرطاتش وخدات هذيك الشروط اللي بغات غتسمىها خاسره. داكشي علاش هاسه هي ديك الشروط ديالها تلقاوهم في الراجل، واخا هي تبيريمات وصلت 38 عام باقا كتشرط. هي حاضره راسها للزواج، بمعنى ان الناس ما بقاوش كيدقوا، ما بقاوش مسوقين ليها، ومشات للسوشيال ميديا، الزواج الرقمي. ولكن ما عرفت فين باغيين يوصلوا، ما عرفتش هذيك الشروط وهذيك العقلية ديالهم. انا ما كرهتش ندخل لهذيك العقلية ديالهم، نشوف كيفاش هما كيشوفوا العالم، العالم باكمله، ماشي غير الزواج. شي عقلية مخربقه. خاصناش بيه عنده الولاد، انا غير كنديباني، قالت كان خياطة شي ولاد غير كديباني. وعاد حكي على داك الراجل اللي انا خدامه في شركة الخياطة وغندير انا وياك المشروع. عاد خلي عاد الكاغيط تقليه مسكين، ومن بعد قول لي اودي لا، ما فيه اللي يخدم، نجيبو شي خدامه، نجيبو كذا. الا كنتي غتخدمي بالفلوس كيف خدمتي بالفلوس؟ خدمة واحدة اخرى بالفلوس. جاي عاون جاب لي ليه المشروع، ممكن يجيب جوج خدامات اخرين، عطا الله ما يدار. ولكن نتوما ما كتبيعوش السلعة ديالكم. عبد الخالق هي كتبردي ليا غديدي، فهمتي؟ عطا الله ما يتقال. بنادم كيدير، اقسم بالله. دابا البارح قلت لكم راه وحده تخطبت في كرسيف، هذيك السيدة خدامه في وظيفة ديال الدوله، ولكن ديك الوظيفة اللي خدامه فيها هي مع الدوله، ما عندهاش الحق في الانتقال. يعني الا غتخرج من ديك الوظيفه، الا باغا تزوج تبدل المدينه، غاديميسيوني. سميه خصو. غير باش تعرفوا اش من خدمة كدوي عليها، راه غتكون الاستاذه، لانهم هما اللي كيتوظفوا جهويا. الا كانت غادي تمشي تزوج بواحد الجهة اخرى، يعني واحد الراجل من جهة اخرى، خاص واحد فيهم يديميسيوني، يعني واحد فيهم خاصو يتخلى. لان الا بغيتي تنتقل من واحد المدرسة واحد المدرسة اخرى، خاصك تنتقل في الجهه، ما عندكش الحق وطنيا. فهمتوا الاخوان؟ يعني الا وحده شي وحده في الجهة ديال خريبكا، راه ما يمكنش تمشي للجهة ديال طنجه تزوج بشي واحد تما. خص ما يعرف يبيع راسو. هاد السيدة هادي شاريه الدار، بانيه الدار، ماشي غير شاريه، بانيه الدار، مسلفه عند خوها، ها كريدي، واخا ماشي كريدي بالفوائد يعني بحال البنكه، ولكن خوها راه خصها تخدم وترد ليه فلوسو. هي الا تزوجات شي راجل، الا بغاها تجلس في يعني خصو يخلص لها الكريدي. هاد السيدة هادي فايقه وعايقه، 40 عام اللي عندها، عازبه. قالك شوف اختي سميه، 40 عام من وعازبه. الاحسن نتزوج شي راجل هو يجي يسكن معايا، تكون عنده صنعه، يكون عنده l'entreprise، يكون يجي هو يعيش معايا، مطلق بولادو، ما عنديش مشكل. انا باغا انا نتزوج وندير شي وليد ولا بنيه، برك عليا عا واحد، يلاه نتكافى مع الخدمة مع الكريدي اللي عندي. هكا الناس كيفكروا بعقلهم. عرفت على الاول، الثاني، الثالث، الرابع، ما زطاش معاهم، لان هادوك كانوا كيقلبوا اش غيدي منها. لقيت انا واحد السيد، السيد هذا عسكري في الصحراء، ما عندوش الدار لان طلق المراة والدار داتها المراة. هو فاش دخل كيقلب على مراة قال لي خاصني شي مراة تكون عندها الدار، وانا غنمشي عندها في اي مدينة كانت، لان انا قريب نشد la retraite وندير شي خدمة اخرى ولا شي مشروع اخر. عرفتهم مع بعضياتهم، هي دا العسكري مسكين مشات ليه للدار، خاصو يمشي دابا يتزوج شي وحده على الله يدي ليها الدار. خلاها كتقلب على راجل يجي يسكن معاها، ان عارفه ما كاينش راجل غيخلص لها الكريدي، ان عارفه شنو عندها، عارفه راسها شنو سويه في السوق. من الاخر هو عارف راسو شنو سوي في السوق، عارف راسو شنو باغي، عارف راسو خاصو مراة اللي تقبلو هو وولادو وتقبلو بظروفو، عارف ظروفو، ما تقبل ليه عليهم حتى وحده. هضروا. هذه هي SMV. هي قالت كل واحد فيهم عارفه شنو يسوي في السوق. واحد القيمة ديالته مشات، واحد العسكري ربما كبير حتى هو وتزوج وربما ال salaire ديالو قليل، اذا ما ساوي والو في السوق ديال الجنس، sexual market value. بينما البنت حتى هي وصلت 40 عام وعندها مشكل انه ما يمكنش تختار المغرب كامل وتزوج، وتابعها كريدي وتابعها حنان الامومه. قلت لك بغات واخا غير دري واحد، فتلاقاو جوج. حنا كنقول واحد المثال، الواد كيسحب ليه واش دا الكرموسه، والكرموسه كيسحب ليها واش ركبت على الواد. يعني كل واحد فيهم بالعربي كيقولوا استنجد غارق بغرق، بجوج بهم غارقين، ولكن كل واحد فيهم كيقول لي انا بعدا دبرت على راسي. بارك علينا الاخوان، ما تنساوش عفاكم الدعم ديالكم باش نرجعوا هاد القناة هادي، كانت غاده مزيانه شويه، بسبب ظروف شخصية تراجعت واحد شويه. اذا تبارك الله عليكم، خليكم ديما red pill يين وعيقوا ونشروا ال red pill. نتمنى نتلاقى في شي فيديو اخر. الى ذلكم الحين نستودعكم الله.